وصفة جد رائعة اللي تنفع للسعال الحاد. تصفية الكبد، تصفية الكلي، المسالك البولية، تنظيف الرئة، الناس اللي عندهم السكري. وصفة جد رائعة بمواد موجودة في البيت وصحية 100%. السلام عليكم حبايبي زوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على خير وعلى الف خير. اول حاجه اللي يلا دايزين حتى القناه ما كنتوش دابا تنزلوا تشتركوا او تابوناو وتضغطوا على الجر اللي بين قوسين باش يوصلكم كل جديد. حتى الناس اللي مشتركه مع فضلا وليس امرا انكم تعيدوا الاشتراك وتنساوش الزر ديال اللي بين قوسين. المهم، وصفه جد رائعه، وصفه بمواد موجوده في كل بيت للناس اللي عندهم امراض ديال الصدر او الرئه، الناس اللي عندهم المسالك البوليه، عندهم الحباس وهذاك الشيء. مهم، الناس اللي عندهم الامعاء الغليظه ديالهم وعندهم بزاف ديال المشاكل فيها، الناس اللي عندهم مشاكل ديال الكبد وحتى الكلي. وصفه صدقوني بمواد طبيعيه 100% بدون اي مشاكل وبدين خسران الفلوس، واحد مجربه 100% بزاف د الحوايج. فبلا ما نطول عليكم الفيديو، ما تنساوش اللايك ومشاركه الفيديو مع الاهل والصحاب والحباب وفي مواقع التواصل باش تعم الفائده. فيلا نمشيو المقادير وطريقه التحضير. اول شيء غادي نبداو به في هذه الوصفه ديالنا اللي هو مكون خطير، مكون جد رائع، صحي لجميع الجميع الامراض تقريبا، كيصلح الامراض التنفسيه، الهضميه، الامعاء، للكلي. هذا المكون هذا ما نهضروش عليه، اللي هو الشعير. الشعير غادي نخلي لكم واحد الصوره ديالو هنايا. بالنسبه للناس العرب ديالنا، الشعير ممكن تعملوه نتوما يعني قاصح العادي كيف غادي نوريكم الصوره، ممكن تعملوه مطحون على شكل بودره كيف دايره انا هنايا. حفنه ديال الشعير ما يعادل تقريبا 100 غرام 100 او شي حاجه، المهم شوفوا نتوما على حسب جهدكم. دابا غادي ندوز الطريقه. كناخذ ديك حفنه الشعير كنديرها في واحد الاناء اللي كيكون غادي تعمل في النار. غادي نعمل عليها لتر ديال الماء بهذا الشكل هذا. هذا الاناء هذا عندي انا لتر ديال الماء كيهز بصفه عامه، لتر ديال الماء، وغادي نعملوه فوق النار. وكيف كتشوفوا غادي نخليها فوق النار لمده حتى تغلى مزيان، يطلع في الغلي تقريبا ما بين 5 دقائق حتى 7 دقائق، وغادي نطفي عليها وغادي نرجع معكم نكملوا. بعد ما غلا مزيان كيف كتشوفوا باقي سخون، غادي نزيد عليه ملعقه واحده ديال كركم صغيره، الكركم اليابس، الكركم اللي يكون مطحون على اليد، وملعقه صغيره ديال سكينجبير او سنجبيل مطحون على اليد. نخلي لكم الصور ديالهم يابسين، وغادي نخلطو بحال هكا ونخليه حتى يدفى. بطبيعه الحال من بعد ما كيدفى شويه كندير واحد الصفايه وكنخويه في واحد الكاس بهذا الشكل هذا، ويكون دافي ما يكونش سخون. غادي نمشيو دابا لطريقه. بالنسبه للناس اللي عندهم الامراض اللي ذكرت معكم، يشربوها قبل الافطار بنصف ساعه او ساعه على الريق، بلا ما تشربوا لا ماء ولا شيء. تشربوها هي الاولى، وتعاودوا واحد الكاس بالليل قبل العشاء، قبل العشاء بساعه او نص ساعه. هاد الوصفه تقريبا من اول يوم كتعطيكم واحد النتيجه مبهره، وصفه جد رائعه وفي متناول الجميع. فما تنساوش ديال اللايك ومشاركه الفيديو مع الاهل والصحاب واحباب في مواقع التواصل ديالكم، ومشاركه الفيديو باش تفيد الجميع. فتهلاو لي في رؤيتكم في الفيديو القادم ان شاء الله. مع الصحه والسلامه، باي باي. لا تنسوا لايك.